نوح عليه السلام دعوته والطوفان العظيم. عاش نوح عليه السلام عمرا مديدا ودهرا طويلا، حيث بلغ 1000 سنة إلا 50 عاما لبثها في دعوة قومه إلى توحيد الله وإخلاص العبادة له والحث على تقواه وطاعته، لا يكل ولا يمل، ليلا ونهارا، سرا وإعلانا وجهارا. وهذا من شدة حرصه على قومه دعا نوح قومه 950 سنة لعبادة الله، لكنهم كذبوه وسخروا منه. أمره الله بصنع سفينة، وحين جاء الطوفان أغرق الله الكافرين ونجى نوح ومن آمن معه. العبرة الصبر في الدعوة وعاقبة الظلم والتكذيب.